البزر. بقطع البطة هاي الأزرق اللي فلت هجم عليه. بعدها راح هذا البطات وكسروا يهربوا البيت وكيلاقوا هذا الكنز. أبقى هذا شغلوا هاي اللمبة. طيب كيف بنشغل؟ دي كبسة يعني وينها؟ كيف بنشغل؟ أنا بعرف هني. بعدها ضرب الراس. ايش الصوت؟ هجموا هجموا هجموا. بعدين كان فينا انه واحد طلع لفوق. ايش صار؟ تبش بعدين راح راح شكام. وبعدها يا الجزرة وطار طار طار. كان هيك حفروا حفروا كانوا هنيك عملوا هيك. حفروا صوريني أنا. حفروا حفروا هون. بعدها دخلوا فيها وكيا شي مكتوب. بعدها هي صورك ها. يا وهاي الكلب بده أكله أكله أكله. استني هون هون. بعدين طاروا لفوق هيك. بعدين يا الكتاب هو الكنز. بعدين دور هجموا هيك. ما حسن سنينو ممكن هاي بقت هاي. ايه بعدها الجزرة رفقت. بعدين هيك بعدها أخذ الكنز. بعدين راح هو وهو هذول تأسفوا إنه ذهب. بعدها عندهم قنبلة فجر في ياسين. وين وين؟ هون. يا حرام. بعدها قال بعدين هون اجى البطة سأل له هو هذا وهنيك وينه؟ حكى وينه؟ وين اللي سأل؟ لك مو سأل، سلمه. بعدين هون حكى معه شوي. اجى رجل كبير. بعدين هون صلح هيك مثل بعدها صار سيارة هيك. يا ايش البطة لو واحدة بنت. هلا وصلوا وساقوا لهون. بعدها بعدها هون فرح البطة وصلوا وحكى للزلمة هذا. اجوا لهون البيت. بعدها هون كان الرجل الكبير. اجا صار كبير كبير هيك. البطة الكبير. بعدين هيك هنيك هذا صح اجا واحدة سحرية. شوفوا طلقوه هي طلقي. بعدين حولت. تفضل هاي. بعدين هيك بعدين هيك حولت، قامت تحولها، حوله بس ما حوله. طلقوه نط نط كتير حلوة. وهنيك الشريرة. بعدين والثاني رقصها. اللي طلعوا. بعدين ركض. واو هنيك كانوا انه كان في شيء. بعدين بوم اجت الشريرة ضربته. بعدين طلعت عملت هيك العصاية السحرية عصبت، راح الزلمة قصدي البطة الكبير. بعدين هي ركضت بسرعة وهنيك بعدين ما فكر شي. بعدين هون هي فكرت كمان. بعدين وا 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 بعدين ركضت لأنه شاف السحرية الشريرة. بعدين هيك عمل يا الله. بعدها فكر هنيك ممكن في طلع مكنسة وكل الأشياء القديمة شاب هاي. مفكر هاي القصة لما كان بعدين هي بيخوف قصة كتير. بعدين هيك صار ضل مطر طلع. أوه والله تعبت أنا. بدي أقرأ. بعدين بدي أقرأ هاي. بعدين إيش هدول الصبيان الصغار أوه ركضوا ركضوا مدري إيش ما بعرف إيش. شوفي شو أنت. هاي جديدة ما شاء الله والله بخوف. أوه هدول ما في شيء. واحدة بنت. مامي تعال نروح. بسم الله. واحدة بنت صار لها سنة عندها هدول الكتاب ترقوا هيك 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 وهيك وهيك شد ما هيك أحط هناك. الحمد لله ما ضربت. يا يا طلعوا طلعوا كيف عيونه. يا كيف كان طويل. تخبت البنت. بعدين والله طلع معه كتير كبير. طلعوا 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 ما شاء الله. كل هاي اللقات حكى أول هيك وركزتوا هيك، بعدين هيك هنيك في دخان إجا هيك هيك راح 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 يا أبيت. أوه أوه يا الله يا الله يا الله. بعدين هيك كبير هو. ياي شو بعدها يا إدو البنت شد السيف وأخذت كتاب. شافتها أمها. بصير هيك. شافت أمها. بعدين فكرت حكت لماما. بعدين هنيك أنا شقراطة في هيك تبتوب طلقوا.